احمد حلو يهديك ربي يا احمد، حلو نطلع، وين نروح يا احمد؟ يا بدل لي ال vachette خالكم هذا، بدل المفتاح، خلانا هنا. حل هذه دار الورثة يا احمد، نسال معاك كلاجه بكلاجه يا احمد. حل هاني بقضي، هاني جيت بقضي، هاني جيت بقضي، هاني جيت بقضي، هاني. لا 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 لا، اسمع، حل يا احمد، حل يهديك ربي. قولوا له، قولوا له. حل يا خالو، حل حل. شوف وراس يما اللي دفنتها ما غير هبتنا هنا اليوم. شوفوا انتوما قاعد، اروحي لهنا، اروحي لهنا، اروحي روحي شوفي يا السيد هيك في ال portail غير يزغد ولا عيطيلي، وانت يا ريت لهنا، يا ريت ريت روحي عسي عند التاقل هيك، روح يا شدي اختك. ها هجج فيا العطله، وين نروح انايا؟ وين نروح؟ هذه دار الوراثة هذه بلاها بابا، هذه ما بلاها حتى واحد، طيح عليها انا. الله.